بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات عندي هاد الحبة تاع البصل اليوم، عندي حبة ونص راني نقطع فيها كيما راك تشوفيها ك morceau ات. استغفر الله ولا حول ولا قوة الا بالله. قطعيها حتى تكملي الكمية اللي عندك، ديري حبة ولا زوج حبات باش تزكي لك الطبق هكذا كيما راك تشوفي، parce que علاه راهي كي طيب تذبال. انا درت حبة ونص وانتيا تحبي ديري زوج ديري كيما راك تشوفي. عندو زوج فصوص تاع الثوم هذوك. ودوك نجيب ثاني ال torchon كذلك نقطعو هكذا كيف كيف مع البصل. ديري زوج حبات ولا ثلاثة ولا. انا هذا الطبق تاع الكبدة تاع الدجاج. هكذا كيما راك تشوفي. حتى تكملي الحبيبات تاع ال torchon اللي عندك، العبار اللي راكي حاديري فيه. كيما راك تشوفي هكذا كملي الكمية تاعك. وطبعا الكبده تاعك تكوني غسلتيها وشللتيها مليح وراكي حاطها بشوية خل وكي درتها تقطر. هنايا عندي كذلك حبيبات تاع البطاطا هكذا، راني درتهم في شوية ملح وقارص وخل وحطيتهم على جهة. وهنايا هاي ليك الكبده تاعي تاع الدجاج كيما راك تشوفي هكذا، غسلتها بالخل والقلوبه هذو تاع الدجاج. هاني نكمل في البصله هذيك اللي بقات لي. درك ندير البصله في المقله ونخليها تتغلى هكذا. وكذلك الطرشي كي شوية البصله تطلق روحها نزيد معها الطرشي هذا ونخليهم كامل يتقلاو. كي يتقلاو الطرشي والبصله ويذبالو ندير عليهم الكبده تاعي. كبده ثانية انا قليتها وحدها كيما راك تشوفي هكا. البصله والطرشي قليتهم وحدهم والكبده قليتها وحدها. الكبده باش ما تتفتتلكش ديري المقله ديري فيه شوية تاع الزيت وخليها تسخن مش لدرجة الغليان، من بعد حطيها في المقله. كي تاخذ هذيك الصدمة تاع السخانه بزاف تاع الزيت تشد روحها. كاين اللي راها كاين بنات قالت لك الكبده راهي تتفسخ، انا كنديروها في المقله. الكبده اولا قطريها مليح مليح، وثانيا ديري الزيت تاعك يتقلى. كي يتغلى يعود كي تحطي فيه الاخر الوسمو الكبده ثم تاخذ تتغلف من كثرة السخانه تاع الزيت. خلاص ما تقلبيهاش ثم، بس حركي بالمقله. وحده قالت لي كي نحطها في المقله تتحرحر لي كيما راك تشوفي هكذا. وعندي القليبات هذو كذلك. شفتوا البنات شحال راهم قلاوها، 95,000 للكيلو. لا غا كنا زمان كنا ناكلو ونوكلو كيما قالوا حنا، ناكلو ونوكلو ونلوحو كيما راك تشوفي هكذا. تتكملي الكمية اللي عندك. هكذا كما راك تشوفي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا يا رب يتعجب له اهل السماوات والارض. هكذا قسميها غير على زوج، ما تفتيهاش رقيق رقيق. ثاني كي تفتيها راهي كي تغليها تتحرحر هكذا. بدات نعتذر لكان الصوت راه يلحق للفيديو، راه جيران عندهم وليدهم مسكينه مريض غيعوق كيما راك تشوفي هكذا هكذا. هكذا. الحقيقة منقيها مولاها ما شاء الله. انا غير غسلتها ونحيت لها شوية تاع كشما زوائد تاع شحم ولا كيما راك تشوفي هكذا. وانا حطيتها في طبسي وخليتها كذلك تزيد تتقطر. ها هي لك هنا، هاو المقله تاعي راهو يغلي دوكا اللوحة. شوفي هكذا حركية بالمقله، هزي المقله وديها. كوسيها وزعيها غير هاك في المقله، ما تظليش توسي بها بالمغرف هاك، حيديها من فوق بعضها بعض بركة وخليها تاخذ الصدمة كاع على جهة واحدة، وزيدي ومن بعد قلبي كيما هاك بالمقله كيما راك تشوفي. طبعا البصله تاعي والطرشي كذلك راهم يطلاو. وغليت البطاطا كيما راك تشوفي هكذا. ها هي لك البصله ولا والطرشي. بعد اللي قليت الكبده درتهم في الاخر تاع الكبده باش ياخذوا ذاك النكهة تاع اللي طلت الكبده. طبعا راني درت التوابل البنات، خرجوا لي عن التصوير. درت شوية فلفل اسود ودرت شوية كركم وشوية كاري فقط، ما زدتش. تحبي ديري الحرور ديري، انا ولادي ما يحبوش الحرور. وهنايا شوفي كي تغلت الكبده، وهنايا عندك القزبر مرحي. وهنايا البطاطا تاعي كذلك راني نقلي فيها كما راك تشوفي هكذا. كي يتغلاو ها هم لك هنايا البنات. نقول لكم شهية طيبة ان شاء الله تعجبكم وديروها وتقولوا لي ما شاء الله. طبق غني مليح فيه فيتامينات. الكبده طبعا تاع الدجاج راه خير من الكبده تاع الغنم. شهيتكم في الجنة، والطبق يتحدث عن نفسه. هذا فطوري معكم ونشهدكم في الجنة. كيما راك تشوفيها جات هايلة. البصله والطرشي ما تخليهمش يطيبوا يتهراو غير شوية كيما راك تشوفيها، شوية فيهم كي تاكليهم تحسي بهم شوية شادين روحهم. ونقول لكم شهيتكم في الجنة، ونحيي الاخوات اللي راهم يتواصلوا معايا، نحييهم من هذا المكان. ان شاء الله يكونوا لاباس عليهم هما وليداتهم واهلهم يا رب العالمين، كل الامة الاسلامية. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. البنات كما راكم تشوفوا الطبق، ودرت شوية زيتون هذاك المشوي حار، لقيته حار كليتو غنايه، ما حبوش ياكلوا قاعد حار. هاوليك كيما راكم تشوفوا، ان شاء الله يعجبكم. شكرا، نقول لكم شكرا لكم عفوا. شهية طيبة، وقت ما يوصلكم نحييكم في الصباح ولا في المساء. هكذا كيما راكي تشوفي. شوية التصوير راهو عيان، ال portable تاعي راه بدا شي يلاشي. الحمد لله، اللهم دمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. الا ما عندكش صوالح اخرين ديريها normal الكبده وحدها، بطاطا.